صباح الخير عليكم، عاملين ايه؟ اليوم ده انا كنت صاحية من الساعة 5:30 الصبح. عايزة اقول لكم فضلت البس في العيال لغاية الساعة 7. تخيلوا، من 5:30 ل7 كان يوم يعني ما اقولكوش. المهم كنت فين هقولكوا دلوقتي، بس هقولكوا جبت ايه. جبت رومي وجبت لانشون، واخر مرة هجيب لانشون. ويعني دي رسالة مني لكل ما تسمعيش كلام ولادك وتجيبي لانشون. ما تدمرهمش بايديكي علشان خاطر هو شاف صاحبه الفلاني وشاف صاحبته اللي في المدرسة، واشمعنى هو زيه زي زمايله وكل الكلام ده. ما تضرش، يعني بلاش تضر عيالك علشان تبقي شبه فلانة وشبه علانة. جبت فلفل اسمر، وجبنا شطة، وجبنا دقيق. وجبت خميرة. خميرة. جبت النوعين دول. انا طبعا دريم انا عارفاها، انما النوع التاني ده قلت هجرب واشوف ايه الدنيا. جبنا خل هارفست، واللي عارف اذا كانت هارفست معانا ولا علينا يقولي، عشان انا والله ما اعرف. ايه تاني؟ جبت ايه تاني؟ هنا كنت بعمل شاي على النار عشان كنت هعمل فطار. آه وزي ما قلت لكم يا جماعه بلاش اللانشون. انا عملت ايه مع ولادي عشان ابطل اجيب لهم اللانشون؟ بعد زن بقى وانا عايزين ويا ماما، وكل اصحابي في المدرسه بيجيبوا يا ماما يا ماما. وريته بقى الفيديوهات بقى. وريته قلت له تعالى اتفرج اللانشون اللي انت بتقول عليه ده معمول من ايه. عايزه اقول لكم ان ابني جاله ديدان من اللانشون، والله العظيم ابني جاله ديدان من اللانشون، لانه قعد فتره كبيره وهو عند ماما بيجيب له لانشون، وهي هنا جبت له لانشون برضو كذا المهم يعني ان احنا بقالنا سنين بنجيب لانشون. اللانشون ده اللي عمل في الواد كده. ف وري ولادك عشان يقرفوا منه ويبطلوا ياكلوه، وانت بطلت تشتريه. هنا جبت لقيت حلبة اللي هي العمان دي ولا عمان دي، حلبة اللي هي الموجات يا جماعة. انا مش عارفة في الدول العربية اسمها ايه، بس عندنا موجات دي بيعملوها للوالدة. دلوقتي بقت مشروب عادي، يعني بنشربه سواء والدة ولا مش والدة بنشربه، بيتخن. الناس اللي مش عايزة تتخن ما تشربوش، بيتخن. لقيته من عمان بس حلو عجبني. جبت كيس سحلب كده ب15 جنيه، حلو قوي برضو، طعمه حلو جدا. بس عايزين مكسرات بقى، عايزين تجيبوا مكسرات عشان يتظبطوا اكتر. هنا كان جوزي بيعمل شاي واحنا كنا بنحضر فطار، وانا كنت بصور يعني. جبت فانيليا سايله اللي هي دوبيلا، طبعا كل منتجات دوبيلا حلوه قوي. جبت بقى ايه الحاجات المحببه الى قلبي اللي هي يوني كافيه ده. الماركه دي معانا مش علينا يا جماعه. جبت بقى اللي هو النسكافيه، فيه بالكراميل وفيه مش عارف ايه بالشوكولاته، اطعم كتير قوي قوي قوي. بس انا مش بحب غير بالكراميل. والتاني ده اسمه ايه؟ التاني ده نسيت. المهم يعني هنا بقى كان عندي وش لبن فشيلته. طبعا احنا بنحوش اللبن عشان نعمل السمنه. اللبن بيحلو في الشتاء، ووش اللبن بيزيد في الشتاء. وانا ما اقدرش اكله، يعني انا مش بعمله استخسار، بس انا فعلا ما اقدرش اكله. وطبعا ما بنعملش حلويات كل يوم علشان ان انا احط مثلا على وش مش عارف ايه، او في رز بلبن. مش كل يوم بنعمل حلويات. وولادي لو قطعت رقبتهم مش هتصب اللبن كده بوش ويشربوه، لان انا عودتهم على ده، لان انا كنت دايما بشيل الوش. فهم اتعودوا خلاص زي ما انا بعمل. ولادي اللي هو الكابتشينو بندق ده ما عجبنيش. ولادي بيشربوا وبياكلوا زي ما انا ما باكل وبشرب، وزي ما انا معودتهم، فاهميني يعني. انا ولادي بتشربش الحاجه بسكر. من يوم ما اتولدوا ما باكلش ولا بشرب حاجه فيها سكريات، فالعيل بيطلع يتعود ان هو ده الطعم الطبيعي للاكل او للمشروب، وهكذا. عشان كده ناس كتير بتستغرب لما تلاقي عيالي بيشربوا قهوه ساده، اللي هو انا طبعا مش بشربهم قهوه، بس انا بشرب مثلا اديهم بق مثلا. فناس كتيره جدا تستغرب وتقول لك ازاي يعني تشربوا ولادك بيشربوا ساده؟ فده عادي، العيل حسب ما بيتعود وبيطلع يلاقي البيئه اللي حواليه المحيطه بيه بتاكل ايه وبتشرب ايه. هنا كان عندي فول. طبعا احنا دلوقتي في الوقت ده كنا قاعدين بقى ايه، يعني عدى فتره طبعا وقعدنا بتحصل تفاصيل كتير كتير في اليوم، اكيد مش هنجيب تفاصيل اليوم كلها. المهم انا بوريكم المقتطفات المهمة في اليوم يعني. فهنا كان عندي الفول ده. عايزه اقول لكم انا بقالي شهور رمياه في درج الفريزر، كانت ماما جايبه لي اقول لا لا ده مليان شرب اسمه ايه، شرب مليان طوب. لا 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 انا عايزه واحد من نضيف اللي مش عايزه اقول لكم عملته خطير. عايزه انا التاني نضيف الحلو اللي مش عارف ايه الكلام ده. والله العظيم يا ولاد بصوا طلع فول 10/10. بصوا كان جوزي قاعد وانا كنت بنقي الشرب بس، فاهمين؟ فلقيته بيقول لي استني انت بتعملي ايه؟ ده في فوله هي بتبقى بايظه، بتبقى مسوسه، بتبقى مش عارف ايه. عايزه اقول لكم ان انا يعني بحب اقعد مع جوزي كده ونشرب القهوه سوا. بجد احنا بنختلف كتير قوي
وكل الازواج بيختلفوا كتير قوي. بس اي واحده، اي واحده او اي واحد بيحب مراته او اي واحده بتحب جوزها، عايزه اقول لكم ان مهما ما يحصل ما بينهم، مهما يحصل خلافات، وانا هتطلق واقول انا هطلق واقول مش عارف ايه، بتيجي عليكي وقت لما تختلفوا. افتكري اللحظات دي اللي انا بقول لك عليها دي. في وقت انا بالنسبه لي مثلا وقت زي ده بيعلق في دماغي اهو. بصوا، انه مثلا قاعدين بنشرب القهوه سوا، قاعدين بناكل اكله حلوه سوا. البيوت الدافيه بتبقى دافيه باهلها. يعني مثلا تيجي في عز الشتاء مثلا، تلم ولادك وتعملوا لهم اكله محشي تدفيهم، وتلاقي البيت كان وقاعدين تتفرجوا على فيلم عربي قديم، ملناش في الهق والمق بتاع اليومين دول. ربوا عيالكم على اللي اتربينا عليه، مش على اللي طالع موضه والافلام الجديده والافلام الهابطه والبلطجه وقله الادب والقرف اللي احنا بنشوفه ده. ربوا عيالكم زي ما تربيتوا. دي الناس المتربيه طبعا، مالناش دعوه بالناس اللي ما شافتش تربيه، ما تغلطوناش. المهم الحاجات دي بتكون في خيال الطفل ذكرى جميلة. بيكبر ان بابا وماما كانوا بيقعدوا يشربوا القهوة مثلا بعد الغداء، كانوا بيعملوا، كنا بنسوي، بنشغل القرآن، بنفتح الشعراوي، بنفتح مش عارف على ايه، بنتفرج على فيلم عربي مش عارف ايه الكلام ده كله. فعايزين نربي جوه يعني اذهان اطفالنا كده اللي احنا عملناه في حياتنا. هنا كنت بوريكم ان انا لسه ها اشرب القهوه مستنيه تهدى، رغم ان احنا يعني الجو برد، الا ان جوزي ما شاء الله شرب القهوه بتاعته، بيشرب الحاجه حرفيا مولعه. اليوم ده كان الجو برد قوي قوي، وانا يا جماعه من النوع اللي ما ينفعش اقعد وايدي ما فيهاش مج، ايا كان بقى، بابونج، اعشاب، ينسون، حلبه، مرمريه، كابتشينو، نسكا، بصوا اي حاجه في اي حاجه. عصاير ما تلاقونيش، يعني انتوا تلاقوني نادرا لو بطلع معاكم ان انا بشرب عصير، والعصير اللي بعمله ده بيبقى لجوزي وولادي، انا كبيري ادوقه. انما انا اعمل، وبعدين احنا بنعمل العصير بمعلقتين سكر، والله ما استخسار، بس احنا خلاص احنا اتعودنا على ده. الحلويات بتاعتنا لازم نعمل لها قليله سكر عشان الدنيا تظبط معانا كده وما يجرالناش حاجه. انا اتعودت على ده، وبحب الاكلات من غير سكر، وعودت كل اللي حواليا على كده. المهم بقى ايه، فعشان كده تلاحظوا ان اليوم ده انا كنت بردانه، يعني ما اقولكوش. انا خلصت الفول تمام، دخلت عملته، القهوه خلصت طبعا، هنا لفيت شويه ورا ولادي ومش عارف ايه، كانت القهوه خلصت وكده، فدخلت عشان انقع الفول كده. برضو رحت عامله ايه، رحت عامله كيس كابتشينو. اقعدي كده، انا كنت عامله ايه دلوقتي معاكم يا ولاد، نسيت والله، بركه في بنتي لفت لها فنسيت. المهم ان انا لازم يبقى في ايدي مج زي ما قلت لكم، بالذات في الشتاء. يعني في الصيف الناس كلها تقعد تقول الجو حر ما مش عارف ايه، وانا لازم يبقى المج في ايدي. مش عارفه مين زي كده، بس اللي لقيته زي كده زيزي بينك، لقيتها عامله شبه حالاتي كده، من مدمنين القهوه، ودايما دايما لازم تلاقي في ايدها مج، عامله شبه حالي يعني. المهم هنا كنت بحط ايه بقى على الفول. طبعا ده كنا تاني يوم، كنت نقع الفول قبلها من يعني من ليلتها. تاني يوم بقى رحت حطاه على النار، بعمله في حل عادي جدا، حطيت عليه يعني قولي جزرتين على كبشه كده، يعني مثلا نص كوبايه اسمه ايه، اسمه ايه ده، فول مدشوش، على شويه عدس، على شويه رز، كلهم يعني يعتبر قد بعض كده، ربع كوبايه ربع كوبايه نص كوبايه، بسيط كده. وسيبيه بقى مع نفسه الاول، سيبيه على نار عاليه يغلي في اي حله زي ما قلت لك، سيبك من القدره والناس اللي بتقول لك لازم قدره والكلام ده. وبعد كده هدي خالص عليه وسيبيه مع نفسه، هيطلع 10/10. في ناس بتهرسه، احنا بنحبش نهرسه. المهم طبعا بقول لكم زي ما قلت لكم ده كان تاني يوم، فانا عملته وقلت خلاص بقى اعمل ايه، اعمل مج سحلب، اروق على نفسي بقى، اللي هو لا خلاص بقى. تحسوا ان الفيديو المره دي برعايه المشروبات. وزي ما قلت لكم السحلب بتاعهم طلع حلو قوي، يعني لا عجبني، لا حلو كده ومظبوط. مش مره جبت سحلب لقيت طعمه كانه نشا، يعني انتوا عارفين كاني ملخبطه نشا وبعمله بالظبط، يعني ما كنتش شايفه فيه اي اختلاف غير ان انا بشرب نشا بميه، فلا ما كانش عاجبني. انما ده حلو قوي. وبعدين الحلبه لما بنيجي نعملها، انا نفسي اعرف هي مكوناتها ايه الحلبه المطحونه دي، هل فيها دقيق، هل فيها نشا فبتربط او بتتخن التخن ده. يعني مثلا عارفه ان اسمه ايه ده، السحلب بيبقى فيه اللي هي اسمها، بيبقى فيه ايه، بيبقى فيه دقيق رز وحاجات زي كده فبيتخن. انما الحلبه دي يا ولاد اللي عارف والله بجد يقول لي، نفسي اعرف هي بتتخن ليه. واول مره يخطر على بالي ان افكر ان هي بتتخن ليه، مش عارفه. المهم معرفش بقى دي فيها دقيق ولا فيها ايه، مش عارفه.
هدخل على اليوتيوب وهشوف دلوقتي هي مكوناتها ايه. المهم هنا بقى كنت عايزه اكل حاجه حلوه، فانا كان عندي اللي هو اسمه ايه ده، اليوم ده انا ما صورتش فيه كتير، يعني اعتقد ان ده كان بالليل، ما كانش بالنهار يعني، حتى ولا صورت غدا ولا صورت اي حاجه. كان عندي بقى لفه جلاش ونص كيلو اللي هي الكنافه. عايزه اقول لكم كنت جايباها من مخبز عادي، بس انا عايزه اقول لكم ان لا يعلى على منتجات السرجاني. منتجات السرجاني دي انا مش عارفه هي معموله ازاي. هي خفيفه جدا، ناعمه جدا، طريه جدا، بتستوي. الكنافه لها طعم ومذاق خاص يا جماعه، ده مش اعلان ولا كل الكلام ده، انا بقول لكم رايي ان انا جربت ده وجربت ده، جربت الزهار وجربت اللي في المخابز وجربت اللي هي الافران دي. السرجان يا جماعة له ليلة تانية لوحده، يعني ليه مذاق خاص كده ما تفهموش. الجلاش بيبقى رقيق بيقرمش ورهيب، انما التاني ده لا صعب. كنت بوريكم ان احنا خلاص يعني ايه شغالين في البيت في المطبخ، لسه دور البوتاجاز ان شاء الله ان شاء الله اغسله معاكم. المهم هنا كان الفول استوى يعني، او خلاص كان داخل اللي هو خلاص قربت اطفى عليه، كان ريحته تجنن. طب انا بحمر الشعر اسمها ايه، اسمها يا ولاد الكنافه ازاي، بحطها على اعلى درجه حراره في الفرن. الفرن بتاعي يا ولاد هادي شويه، مش حامي لا هادي شويه، فانا بدخلها الفرن بدون اي مواد دهنيه على الرف اللي في الوسط ده، وبعلي على اعلى درجه حراره، وبفضل رايحه جايه اقلبها. في الاول بتبدا الرطوبه اللي فيها تروح، وبعد كده تبدا تتلون وتاخد لون. كل شويه بطلعها اقلبها علشان كلها يبقى لون واحد. هي في الكاميرا كانت فاتحه مش عارفه ليه، حاولت انا ابين لونها علشان ابين لكم ان هي كانت مصفره كده، كانت ذهبي وحلوه زي ما شايفين كده. يعني يفضل انك ما تعملهاش فوق على البوتاجاز بسمنه وكل ده، احنا مش ناقصين يعني، اللي نحاول ما نعكش فيه ما نعكش فيه يعني. هنا حطيت عليه رشيت عليه عسل من اللي انا كنت عاملاه الشربات يعني، وقلبته في بعضه. طب ليه؟ عشان يعني الهشام بتاعه ده اللي هو هيجي هيشو ده يهدى، بس تبقى ملمومه كده لما اجي احطها في الجلاش. ممكن تعمليها صينيه زي ما انا هعمل الصنفين دلوقتي، ممكن تعمليها رولات، ممكن تعمليها زي ما تحبي، ممكن تقفلي تعملي الجلاش مربعات كده، تقصيه ونايه مربعات وتقفليه على بعض وتحمريه داخل الفرن، تحمريه وتطلعيه وتحشيه كنافه. هي اوريدي خلاص استوت، فاهمين؟ بس انا عملته بالطريقه اللي هتشوفوها دي دلوقتي، متعارف عليها ودرجه يعني معروفه. انما زي ما قلت لكم نصيحه مني لكل الناس اللي في اسماعيليه، لو بيفرق معاكم موضوع الحلويات قوي شبه حالاتي كده، ومذاق الحلويات يبقى عامل ازاي، انصحكم بان انتوا تجيبوا من السرجاني الحاجات دي، يعني مظبوطه يعني، ولا غلطه. هي اصلا بتظبط الحلويات يعني، منتجات السرجاني دي تحسها بتظبطوكوا الدنيا. الملفي عندهم وهم الوهم يعني، الملفي عندهم حاجه كده يعني. اصحاب المشاريع بقى يعني يا ريت تشتغلوا بالحاجات دي، حلوه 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 حلوه. طبعا هو يعني معروف في اسماعيليه السرجاني يعني، بيبقى عليه ضرب نار ايام رمضان يعني، ما شاء الله يعني، بتبقى اسماعيليه كلها واقفه عنده. غير ان هو بقى غير المخابز والافران دي بصراحه حاجتهم يعني بعافيه حبتين. بجيب هنا ورقه الجلاش زي ما هي، ما بحطلهاش اي ماده دهنيه ولا اي حاجه، وبحط جواه الجلاش وبلفه زي ما انتم شايفين كده. في ناس بتقسم الورقه يعني 2، انا ملخبطه، وبتكشكشها كده ومش عارف ايه، وعلى عصايه شيش طاووق والحاجات دي، بس انا بشوف ان ملاش لازمه الوش والقلبان ده، فبعملها زي ما انتم شايفين كده، وهقطعها ورايح دماغي. وبعدين انا ببقى عايزه اعمل حلويات، وفي نفس الوقت عيالي يعرفوا يمسكوها ما يقرفونيش بقى، اللي هو ايه يعني، اللي هو خلاص هو كل واحد اخد بتاعته وقعد على جنب او ايا كان. انما في حاجات معينه، روحي هاتي لها ميه، في حاجات معينه كده عيالي يفضلوا ايه ده يا ماما. وبعدين بصوا انا ولادي اسئلتهم ما بتخلصش والله العظيم، يعني الاسئله بتاعتهم ما بتخلصش نهائي، ايه وازاي وليه، وصراحه هم طالعيني يعني، انا في الطبع ده لازم اسال ولازم افهم ولازم استفسر. ما اعرفش اعمل وخلاص، وما اعرفش حد يقول لي اعملي وخلاص. او حتى لما اروح لدكتور مثلا وكنت تعبانه، فمن ايه، طب ايه اللي ممكن اكون باكله مثلا فيعمل لي كذا، طب ايه علشان امنعه، طب ممكن اكون بعمل عادة ايه فتعمل مش عارف ايه وهكذا. فبحس ان الدكتور هيطردني، فده غصب عني والله يا اولاد، بيبقى يعني انا مش بايدي، فاهمين؟ فاولادي طالعين لي، انا بتضايق منهم بقى، بتضايق من كتر الاسئله، فبحاول اعمل الحاجات اللي ما يقرفونيش بيها ويسالوني يعني. المهم
ان انا عملته الصوابع زي ما انتم شايفين كده. بعد كده طبعا فض ورق، هو مش مستاهل ان انا عينه يعني، فاهميني؟ مش مستاهل. فقلت خلاص انا هكمله واعمله في صينيه صغيره كده يا دوبك على قد الصينيه، وعملته بالطريقه العاديه بتاعتنا. وانت بتحشيه لو انت عايزه تحطي مكسرات فوق الكنافه عادي مفيش مشكله. شفت بقى ناس عملوا حركه حلوه قوي، اللي هم حطوا الكنافه وحطوا فوق منها طبقه مهلبيه في قلب الجلاش. عايزين نبقى نجرب الموضوع ده. حلو، هيبقى حلو، هتبقى المهلبيه حلوه وجواها اسمه ايه ده اللي الكنافه مقرمشه كده. لا فانا من طب اصلا انا يا جماعه فيها، طب بتخيل الاكل يعني لما اكون بفكر في اكله او بفكر اقوم اعمل كذا. انا مش مخترعه، وزي ما قلت لكم انا مش شيف ولا اي حاجه، بس ساعات كده لما اشوف وصفه اقول ايه، طب لو انا عملت كذا، طب لو ضفت لها كذا، طب لو شلت كذا وحطيت كذا هيحصل ايه، واجرب. قبل ما بجرب بتخيل الوصفه، يعني بحس ان انا شامه ريحتها ومستطعماها، وبحس ان انا متخيله كل حاجه اتحطت فيها، كل مكون اتحط فيها طعمه ايه مع التاني. ممكن ناس كتير تقول ايه الجنان ده، بس ده فعلا فعلا انا بحس بده. وبعدين انا بشم ريحه الاكل، بعرف استوى ولا ما استواش. اكيد كل الستات زيي، انا متاكده ان كل الستات في بيوتها بقوا كده. تشمي تستطعمي الاكل. انا في اوقات بشم ريحه الاكل بعرف اذا كان عايز ملح ولا لا. تمام. بس انا بحكم ان انا باكل الاكل ناقص ملح، تريقه بقى وتقعدوا تقولوا ده من غير سكر من غير ملح. على فكره كده الصح. انا وجوزي بقى دايما يعني ايه قصاد بعض، لاقي الاكل دلع، لاقي الاكل كده مظبوط، لاقي الاكل دلع. فهو ساعات بيتنازل عن اكلات معينه انا بعملها مثلا وخلاص، يبقى يا قلب امه مضطر ان هو ياكلها كده. وفي حاجات هو اتعود عليها، وفي حاجات لا مش هيتعود، يعني مش ما تحاوليش، هو هياكلها مظبوطه ملح يعني مظبوطه ملح. ظبطه الملح بالنسبه للناس الطبيعيين كده بالنسبه لي زي ما كنا دايما نقول شرش، يعني مش حادق، لا بالنسبه لي شرش، ببقى هموت ومش قادره اكله. مش عارفه. سبحان الله. فساعات بقعد اضحك على نفسي على فكره، وساعات بفضل اسال نفسي وانا طبيعيه ولا مجنونه ولا الناس اللي طبيعيين ولا ايه. المهم هنا قفلت الجلاش، وانا مش متعوده ان انا اعمل الجلاش كده، بس قلت لي لا ليه ما اتعودش ان انا اقفله بالطريقه دي. وفعلا عجبتني الطريقه دي، وبتبقى برضو مورقه وحلوه وزي الفل. طب انتي ما بتدينيش سمنه فوق الطبقات اللي عماله تاني فيها دي؟ لا ما بدهنش، بيورق وبيبقى زي الفل. وبعدين انا ما حدش يجادل معايا بقى في الجلاش، عشان انا بعمل جلاش ما شاء الله، يعني مش خايفه احسد نفسي يا اولاد، والله بعمله عظمه العظمه، والله العظيم بجد. سبحان الله. انا دايما اعمل كل حاجه بحبها بحب، يعني حاجه انا بحبها وبحب اكلها لازم تطلع حلو. اي حاجه انا ما برتاحش فيها او اكون مودي مش حلو او مش مبسوطه، يعني مثلا لو انا زعلانه او مش مبسوطه وحد قال لي اعملي اكل، عايزه اقول لك ان الاكل ده هيتحط يعني اعزكم الله في الزباله. ما البط مرضى شكله. انا ربنا خلقني كده، وحاولت مرارا وتكرارا زي ما بيقولوا ان انا اسيطر على نفسي ان لا ده ملوش علاقه بده. اول ما نفسيتي بتتاثر او بزعل او ايا كان، لا خلاص انسوا بقى، محدش ما تطلبوش مني اكل لانه مش هيتاكل، فخساره الحاجات اللي بتتعمل وفي الاخر مش هيتاكل. هي دي الفكره. هنا بقى قطعت الجلاش ده مربعات كده. بصراحه كنت تعبانه وعايزه اخلص، اللي هو خلصوني بقى، بس كنت قاعده بعمله اللي هو انا عايزه اكل حاجه حلوه. هي دي الفكره. وبعدين احلى اكل، انا عارفه هو ان الفيديو ده هيتقال عليا مجنونه رسمي فيه، احلى اكل تعمليه وانت جعانه، والله العظيم. يعني طول ما انت جعانه وبتعملي اكل بيطلع 10/10. جربي تقفي في المطبخ وانت شبعانه، تحسي ان انت بتعملي اكل وانت قرفانه كده ومش مظبوطه كده. طب اعملي اكل وانت جعانه، تحسي بقى طول ما انت بتطبخي الاكل ده وبتعمليه وانت اللي هو انت حاسه بجوع، حاسه ان انت متلهفه، فهتعمليه حلو. جربوا بس اللي انا بقول لكم عليه ده، ومحدش يقول عليا مجنونه قبل ما يجرب. والناس اللي شبه حالاتي كده اكتبوا لي في الكومنتات وقولوا لي انا صح ولا لا. هنا بقى كنت انا خلصتها ودهنتها من على الوش زبده. انا عارفه ان انا رغيت كتير كتير كتير. هنا الصوابع دي بقى برضو قطعتها كده زي ما انتم شايفين يا جماعه. بالنسبه بس الناس اللي بتقول الفيديوهات بتبقى طويله، انتوا بتتكلموا كتير على الفيديوهات دي طبيعه اليوتيوب يا جماعه. ده مش بايدينا.
طيب في فيديوهات بتبقى صامته، بيبقوا معتمدين ما بيتكلموش ولكن بيكتبوا على الشاشه، وبيبقوا معتمدين على الاصوات الطبيعيه اللي جوه الفيديو. دي ناس يا جماعه رايقه وما عندهاش عيال، ولو عندهم عيال من العيال اللي هي بتاعت التربيه الايجابيه الحديثه، الناس اللي من ايجيبت بقى اللي عيالهم هص انا قاعده بسجل لكم على الفيديو، عماله اضرب في دي وازغد في دي واسكت في دي علشان بس صوتي هو اللي يبقى ظاهر وانتوا تبقوا سامعيني، احنا هنهزر. فهو اليوتيوب كل ما بتطولي الفيديو طبعا اكيد بيبقى افضل بالنسبه لليوتيوب نفسه. كلامنا على الفيديو علشان خاطر ما ينفعش ننزل الفيديو صامت، وما ينفعش انزله لكم بالاصوات اللي بتبقى موجوده فيه. احنا عشان ناخد اللقطات دي بنجاهد في سبيل الله، انتوا مش فاهمين حاجه. يعني اللقطات اللي انتوا بتشوفوها دي ما بتبقاش هاديه وفظيعه ومريعه. انا لو سبت الاصوات هتكرهوني، يعني لو سبت الصوت وعيالي وخنان عندي عيال اللهم بارك ما شاء الله عليهم، يعني ما اقولكوش اعداء الاعداء بيقطعوا في بعض 24 ساعه في 24 ساعه بدون سبب. يعني ما فيش مش هنذكر اسباب بدون سبب يا اولاد والله. ما علينا، ربنا يهدينا ويهدي الجميع. هنا بقى كنت طلعت الجلاش. طبعا الجلاش ما بياخدش وقت يا اولاد والله، يعني مش عارفه ايه موضوع ان الجلاش قعدوا ساعه في الفرن ده ليه، هو جملي. واحده قالت لي كده، يعني ربنا يهدينا. هنا بقى كان طعمه حلو قوي، كان مورق بس برضو مش طعمه زي بتاع السرجاني ولا زي الجلاش اللي انا متعوده بعمله بيطلع 10/10. ويعني جوزي لما ضايقه وكده قال لك لا حلو جدا يا جماعه بالنسبه لكم، بالنسبه لي مش زي ما انا عايزه. هنا برضو كان مقرمش قوي، يعني كان بصوا القرمشه اللي جوه بتاعت الكنافه دي، لا كان طعمها حلو. عملت بقى اللي هو الفول ده، حبيت افرقه، يعني انا مكنتش ناويه احط اللقطه دي، بس انا كنت عايزه اوريكم جمال الفول وحلاوته كان عامل ازاي. هنا كنت حطيته على طول في الزيت، اللي عايز يحط سمنه يحط، اللي عايز زبده يحط، يعني دي اذواق. بس انا بحبه بالزبده وبالسمنه، بس انا جوزي ما بيرضاش ياكله غير بالزيت. حطيت بقى في الطاسه الزيت وفوق منه الفول ورشه كمون، رشه فلفل، الناس اللي عايزه رشه ملح، الناس اللي عايزه تحط كزبره تحط، شطه. وههرسه دلوقتي، بس الهرس عارفين مش زي اللي انا مثلا يعني الناس بتعمله بتضربه الهاند بلندر او في الخلاط لما بيتعمل. احنا لا ما بنعملوش كده، لان جوزي مش عايزه يبقى ناعم قوي كده، فاحنا بنهرسه. بصوا اللي هو يبقى باين، اللي هو اتهرس بس الفوله باينه، هي دي الفكره. كان طعمه وكانت ريحته، هو ده الفول يا جماعه اللي انا رميه بقالي شهور، وبصوا في دماغي ان انا هرميه، ان انا مش هعمله. فلما سألت ماما قالت لي ده بلدي بلدي، يعني حاجة نظيفة، مش زي اللي بتباع، يعني اللي هو اللي احنا عارفينه ده. ففعلا طلع روعة روعة روعة. هو ده طريقة العادية البسيطة في الفول، غير الطريقة التانية بقى اللي هي اللي بنحط لها طماطمايه فلفل. وماما بتعمل الفول بطريقة برضو حلوة قوي، ان هي بتدق تومه بقرن فلفل وبتنزل في الزيت وفوق منها الفلفل، برضو بيطلع فوق منها الفول، برضو بيطلع طعم حلو جدا. ده كان يعني عارفين انتوا كان ناعم كده وحلو وريحته حلوه وطعمه حلو، عصرت عليه ليمون. كان حلو، مش محتاج اصلا غاموس جنبه، يعني هو من حلاوته وهو مش محتاج اي غاموس جنبه. وعملته بالصلصه برضو كان حلو قوي. بصوا بقى عيش بلدي يكون متسخن، تسخين جوزي بقى مش تسخين انا، لان انا ما بعرفش اسخن عيش يا ولاد والله. هو بيقف يسخنه كانه جاي من الفرن بالظبط، يعني مش مجرد ان انت مسخناه على النار كده وخلاص، لا هو بيسخنه تسخين 10/10. بصوا انا جوعت